بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هنا تفاضل بيقول أوجد find partial r بر partial x و partial r بر partial y و partial r بر partial z. عندنا r دالة في ال O v و w. عندنا ال O y z x z وال v و w x y. هنشوف نجيب ازاي partial r على partial x. ال r دالة في ال O وال v، يعني لازم افاضلها في partial O partial r partial v و partial r partial w. يبقى لازم هنا يبقى O بالنسبة ل x، وهنا v بالنسبة ل x، وهنا w بالنسبة ل x. partial O r بر partial O هي نفسها O زائد v زائد w. partial O بالنسبة ل A، O دي مفيهاش x تبقى بصفر، زائد r بالنسبة ل v هي نفسها E زائد v زائد w. v بالنسبة ل x تبقى تفاضلها z. partial r بر partial w هي نفسها O زائد v زائد w، وهنا بتفاضلها بالنسبة ل x يساوي y. معنى الكلام ده اللي هو هيساوي O زائد ال v زائد w z زائد ال y. تعال نجيب بعد كده partial r partial w. قلنا هنفاضل ال r بالنسبة لل O ليو، وبعدين ال r بالنسبة لل v، وبعدين ال r بالنسبة لل w، وبعدين عشان يبقى هنا y يبقى لازم يبقى عندنا كمان هنا y. هنا v بالنسبة ل y، هنا w بالنسبة ل y. ده هيساوي ال r بالنسبة لليو تبقى e o زائد ال v زائد ال w. ال o بالنسبة لل y تبقى a z، دي نفسها ال r بالنسبة لل u زائد v زائد w. ال v بالنسبة لل w بصفر، دي نفسها e u زائد v زائد w. وال w بالنسبة لل y بكام؟ ب x. يبقى ده هتساوي e u زائد v زائد w z زائد x. تعال نشوف partial r partial z. قلنا ان ال r لازم نفاضلها بالنسبة لل u، وال r لل v، وال r لل w. يبقى عندي هنا لازم يبقى ال u بالنسبة لل z، واللي هنا فيها تبقى وال w بالنسبة لل z. partial r بالنسبة ل u هي نفسها o زائد ال v زائد ال w. u بالنسبة لل z ب y، v بالنسبة لل z ب x، زائد e، وال w بالنسبة لل z صفر. يبقى هتساوي y زائد x. تعال نشوف مثال كمان. بيقول ان ال r
هتساوي يو في دبليو ناقص يو تربيع ناقص في تربيع ناقص دبليو تربيع. اليو هتساوي دبليو زائد زد، والفي هتساوي اكس زائد زد، والدبليو هتساوي اكس زائد الواي. طيب أول حاجة نشوف نجيب الار بالنسبة للإكس، هساوي فاضل الار بالنسبة لليو، والار بالنسبة للفي، والار بالنسبة للدبليو. يبقى هنا لازم أضربها في فاضل اليو بالنسبة بارشل يو بارشل إكس، وهنا بارشل في بارشل إكس، وهنا بارشل دبليو بارشل إكس. بارشل يو بارشل دبليو بارشل ار بارشل يو، يبقى عندي هنا أول حاجة فاو في، فاو في الدبليو ناقص التفاضل دي يعني بالنسبة لليو 2 يو بارشل يو بارشل اكس، دي ما فيهاش اكس يبقى تفاضلها بصفر. بارشل ار بارشل في، هنا تفاضل يو دبليو ناقص الفي، هنا تبقى 2 في، فتفاضل الفي بالنسبة للإكس تبقى بواحد، زائد بارشل يو بارشل دبليو، هنا تبقى يو في الفي في الدبليو، في هنا ناقص 2 دبليو في الواحد، دي بصفر. يبقى عندنا يو دبليو ناقص أو زائد يو في ناقص 2 في ناقص 2 دبليو. لازم بعد كده نشوف بارشل ار بارشل واي، هتساوي أول حاجة بارشل ار هفاضلها بارشل يو، بارشل ار بارشل في، بارشل ار بارشل دبليو، يبقى بارشل يو بارشل واي، وهنا بارشل في بارشل واي، وبارشل دبليو بارشل واي. بارشل ار بارشل يو نفس الحكاية اللي انا عملناها، هي فاو في ناقص 2 دبليو، بارشل يو بارشل واي بواحد، هي دي بواحد، زائد ار بالنسبة للفي يبقى او 2 في بارشل في بالنسبة لواي تبقى بصفر، زائد بارشل ار اللي هي دي في بارشل واي بالنسبة هنا بواحد، يبقى هتساوي دي هتبقى بصفر، يبقى فاو في دبليو زائد يو في الفي ناقص 2 ناقص 2 يو 2 دبليو، بارشل يو بارشل واي، دي 2 يو مش اوكي. شوف بعد كده بارشل ار بارشل زد هيساوي بارشل ار بارشل يو بارشل ار بارشل في بارشل ار بارشل دبليو، بعدين هضرب هنا في بارشل يو بارشل زد، هنا بارشل في بارشل زد، وهنا بارشل دبليو بارشل زد. عندي دي هي نفسها دي اللي هي فاو ناقص 2 دبليو في
اليو بالنسبة للزد، اليو بالنسبة للزد هنا مفيش الا الزد يبقى بواحد، زائديا هيبقى يو في الدبليو ناقص 2 في بارشل في بالنسبة للزد، في بالنسبة للزد هنا بواحد، يو في الفي ناقص 2 دبليو بارشل في بالنسبة للزد هنا مفيش زد يبقى بكام؟ بصفر. يبقى دي هنا راحت، هيساوي فاو في في الدبليو زائد يو في الدبليو ناقص 2 يو ناقص 2 في. دي بارشل ار بارشل زد. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا من الفيديو، واشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد.